انت جهزت كل شيء متاكد؟ عم تجدبها؟ ما كل شيء جاهز، ولا نسيت اني ابن مصلحة؟ لا مالي مرتاح. إيه لا بدك ترتاح، لانه اذا كنت متلبك رح تلبكنا معك وتجيب اخرتنا. اخرتك اكيد، لانه اخرة واحد مثلي مو مثل اخرة جحش مثلك. ابا بالله ليش هاد الجحش اللي قدامي شو احسن مني؟ ذنبه اطول اكثر يعني؟ اسكت اسكت. بلشت العالم تروح على الجامع. حتى لو ما فينا نعمل شيء قبل ما يفلوا كلهم على الصلاة، لنشوف كيف بدها تسكر معهم القصة. أنا رايح على المحل جيب نصية جن. يلا بنروح سوا. يلا. يا زلمة نحن ليش هيك عملنا؟ يا زلمة أبوك ليه ليه ليش هيك عمل؟ بشو؟ بشو؟ سماك واصل بس بي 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 بعرض اختي هو فاصل وقت اللي سماك واصل. لا تجيب سيرته ولا؟ لا لا لمين؟ لأبي. ليه ليش؟ بتعرفه؟ لا. تلبكتوا؟ صار معكم شيء؟ طيب يا زلمة قول السلام، والله ارتعبت. من من من, من شو؟ من من اللي من من لما فات الوحش. ست تمك صرماية ولا يا اخي انت وياه؟ ولا عم نمزح معك يا معلم، مو نحن رفقات. رفقات يلعبوا براسك ولك؟ لا تواخذنا. سده. صدقنا. سده. بعرف.